كونوا إيجابيين، ابتسموا للحياة تبتسم لكم، لا تكن سلبي، كن إيجابي، كن متفائل، ابتسم، أسعد الناس، سوف تسعد أنت. لا تكن إنسانا سيئا، حتى لا تكن إنسانا منبوذا. هذه هي الحياة، بساطة. وتذكر دائما أكثر المتضررين من السلبية هو أنت. فاصل وراجعين لكم. زمان الخير قد حان وقد صرنا به الآن.